السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في المشروع الثاني من مشاريع برنامج سكراتش الذي سنتناول فيه بإذن الله كيفية إنجاز لعبة التقاط الموز. بعد فتح البرنامج سنقوم بتغيير لغته إلى اللغة العربية من هنا، ثم حذف هذا الكائن بهذه الأيقونة من هنا، ونضيف كائنين. سنذهب إلى اختر كائن أو اختيار كائن، ثم اختيار كائن مرة أخرى، ونذهب إلى فئة الحيوانات في الأعلى حيوانات، ونبحث عن القرد. سنجده بالإنجليزية مونكي هنا. إذا هذا هو القرد. إذا لم نجده سنستطيع الذهاب إلى شريط البحث وكتابة مونكي بالإنجليزية، نبحث عنه ونجد القرد هنا ونضغط عليه. أول شيء نعطيه اسم هنا أمام كائن، نسميه بالعربية قرد هكذا، ونقوم بجعل حجمه 70%. نكتب هنا أمام حجم 70%. نسحبه ونضعه في أسفل المنصة. نذهب إلى اختار كائن، ثم اختيار كائن مرة أخرى، ونبحث عن الموز. سنجد الموز هنا بانانس هنا بالإنجليزية. نضغط عليه وسنكتب اسمه هنا موز أمام كائن، ونجعل حجمه 50% من هنا، ونضعه في أعلى المنصة. ثم نذهب إلى اختار خلفية مرة أخرى، ونبحث عن خلفية بها شجرة. سنذهب إلى Outdoors، فئة Outdoors في الأعلى Outdoors، وننزل إلى الأسفل لنجد تري هنا. إذا نختار هذه الخلفية التي بها شجرة. الآن سنبدأ في البرمجة. سنذهب إلى القرد هنا في منطقة الكائنات، نضغط عليه ليظهر لنا صغير هنا في منطقة البرمجة. سنجعله يتحرك إلى اليمين واليسار باستعمال أزرار لوحة المفاتيح. نذهب إلى الأحداث، نضغط عليها ونختار عند ضغط مفتاح المسافة، نسحبها ونضعها في منطقة البرمجة. نكبر قليلا. إذا عند ضغط مفتاح المسافة سيتحرك القرد إلى اليمين. سنفتح مفتاح المسافة ونقول السهم الأيمن، سنختار السهم الأيمن. إذا ضغطت على السهم الأيمن سيقوم بالحركة. إذا سنذهب إلى الحركة هنا ونختار تحرك 10 خطوة بالموجب، ونجعلها 50 خطوة أي أكبر قليلا، ونجرب. كلما ضغطت على السهم الأيمن يتحرك ب50 خطوة. نضغط على عند ضغط المفتاح بزر الفارة الأيمن ونختار مضاعفة ونضعها بجانب الأولى. نفتح السهم الأيمن ونختار السهم الأيسر، أي عندما نضغط على السهم الأيسر ما الذي سوف يحدث؟ سيرجع إلى الخلف، أي ناقص 50 خطوات، تحرك ناقص 50 خطوات، أي سيرجع عكس الاتجاه الأول بهذا الشكل. ونجرب. إذن باستعمال أزرار لوحة المفاتيح سيتحرك القرد إلى اليمين وإلى اليسار. سنستعمل الفأرة لتحريك القرد. سنذهب إلى الأحداث ونختار عند النقر على العلم الأخضر، ونذهب إلى التحكم ونختار لبنة التكرار، كرر باستمرار. إذن عندما أضغط على العلم الأخضر سيكرر باستمرار ماذا؟ الحركة، أو يتتبع مؤشر الفأرة. إذا سنذهب إلى الحركة ونختار، إذن هو سيتحرك على محور الفواصل. سنذهب ونختار اجعل الإحداثية س مساويا، اجعل الإحداثية س مساويا. لماذا؟ لسين الفأرة. سنذهب إلى التحسس ونختار الموضع س للفأرة، الموضع س للفأرة، ونجرب. إذا عندما أضغط على العلم الأخضر فإن القرد سيقوم بتتبع الموضع س لمؤشر الفأرة بهذا الشكل. أنهينا برمجة القرد. سنذهب إلى الموز، نضغط على الموز لنقوم ببرمجته ليظهر لنا صغير في منطقة المقاطع البرمجية. الموز سيقوم بالنزول إلى الأسفل. سنذهب إلى الأحداث ونختار عند النقر على العلم الأخضر بهذا الشكل، نسحبها ونضعها. نقوم بالتكبير قليلا. عندما أضغط على العلم الأخضر سيقوم
الموز بالذهاب إلى منطقة في الأعلى هنا. إذن في هذه المنطقة في الأعلى. إذن سنذهب إلى الحركة، نختار اثبت صاد على، وسنرى كم سيكون صاد هنا في الأعلى. صاد سيكون بالتقريب حوالي 160 تقريبا في هذا الشكل. 160 161 سنجعلها بتقريب 160. هنا سنكتب اثبت صاد على 160، أي إذا كان هنا في الأسفل عندما أضغط على العلم الأخضر سيذهب إلى الأعلى لكي يقوم بالنزول بهذا الشكل. بعد ذلك سنجعله ينزل إلى الأسفل. نذهب إلى التحكم ونختار لبنة التكرار، كرر باستمرار، أي سيكرر النزول إلى الأسفل بهذا الشكل. ثم نذهب إلى الحركة، وبما أنه سينزل إلى الأسفل أنه سيغير في صاد، لأن محور سيتغير على محور الترتيب. سنختار غير صاد بمقدار 10 ونجعلها 1. عندما أضغط على العلم الأخضر فإنه سيصعد إلى الأعلى، ولكن سيتغير بالسالب. إذا سنجعلها -1 ونجرب. إذا هو ينزل إلى الأسفل. إذا أردنا تسريعها سنجعلها -5 مثلا، سنكتب -5 بهذا الشكل لكي يصبح أكثر سرعة. إذا جيد، هكذا هو ينزل إلى الأسفل. الآن إذا هذا الموز لمس الحافة هنا فإنه سيرجع إلى الأعلى هنا. كلما لمس الحافة سيرجع إلى الأعلى. كيف سنبرمج ذلك؟ سنذهب إلى التحكم ونختار إذا، لبنة الشرطية إذا، نضعه أسفل غير صاد، وسنذهب إلى التحسس ونختار لمس مؤشر الفأرة. لمس مؤشر الفأرة، نفتح مؤشر الفأرة ونغير الحافة، لأنه إذا لمس الحافة سيعود إلى الأعلى بهذا الشكل. لمس الحافة هنا في الأسفل سيعود إلى الأعلى هنا. إذا لمس الحافة سنذهب إلى الحركة ونختار اذهب إلى إكس إيجريك، اذهب إلى إكس إيجريك أو سين وصاد، اذهب إلى سين صاد. إيجريك سنجعله نفس الأول هنا 160، أي في الأعلى 160 بهذا الشكل. كلما لمس الحافة سيعود إلى 160 في الأعلى، ولكن سين سيتغير ولا يبقى في مكانه، سيتغير في هذا المكان هنا في الأعلى. سنضعه من وإلى، ليس -6 هنا، سيكون من حوالي -220 هنا، إكس من -220، وإلى غاية إذا في هذا المجال إلى غاية حوالي إكس 220، من -220 إلى 220. إذا هنا في مكان -6 سنكتب من -220 إلى 220. سنذهب إلى أوبيراتور أو العمليات هنا ونختار اختر عدد عشوائي من 1 إلى 10 من اختيار الحاسوب. اختر عدد عشوائي من 1 إلى 10، وسنكتب من -220 إلى كم؟ 220 بهذا الشكل ونجرب. كلما يلمس الحافة فإنه سيظهر في الأعلى، ولكن في مكان عشوائي بالنسبة لمحور الفواصل. جيد. الآن سنجعل القرد كلما لمس الحافة يظهر في الأعلى، أيضا كلما يلمس القرد يظهر في الأعلى. إذا سنذهب إلى إذا، نضغط عليها بزر الفأرة الأيمن ونختار مضاعفة لكي يضاعف لنا هذه اللبنات، ونضعها أسفل إذا الأولى ونغير. إذا لمس الحافة سنجعله إذا لمس قرد، إذا لمس القرد أيضا سيظهر في الأعلى بهذا الشكل. نجرب. إذا كلما يلمس الموز القرد سيظهر في الأعلى. نوقف الحركة. الآن سنذهب لعد النتيجة. إذا لمس القرد الموز ستحسب -1 في النتيجة. سنذهب إلى المتغيرات ونختار إنشاء متغير. نكتب اسم المتغير الجديد هنا النتيجة، نعطيه اسم النتيجة ونضغط على موافق لتظهر لنا النتيجة هنا في منطقة المنصة. إذا كلما ضغطت على العلم الأخضر ستكون النتيجة في الصفر. إذا
سنجعل النتيجة تساوي الصفر، وإذا لمست القرد ستتغير بزائد 1. إذا لمست القرد ستتغير بزائد 1. غير، سنختار غير ما فاريبل بمقدار 1. إذا لمست القرد ستتغير ليس ما فاريبل، نفتح ونختار النتيجة. إذا كلما لمس الموز القرد ستتغير النتيجة بمقدار 1، أي زائد 1 بالموجب. جيد. ولكن إذا أوقفت أنا الحركة وبدأت اللعبة مرة أخرى فإن النتيجة تبقى في 6، يجب أن أرجعها إلى الصفر. سنذهب إلى اجعل النتيجة، اجعل النسبة ليس ما فاريبل، نفتح ونختار النتيجة إلى الصفر، نضعها تحت عند ضغط العلم الأخضر ونجرب. كلما أضغط على العلم الأخضر أنا ستعود النتيجة إلى الصفر بهذا الشكل، أي أن الشخص الذي سيلعب خلفك عندما يضغط على العلم الأخضر سترجع النتيجة إلى الصفر. إذن سأقوم بنسخ أنا هذا الموز، ننقر عليه بالزرار الأيمن ونختار مضاعفة كذا ليصبح لدينا كائنين من الموز هكذا ونجرب. إذن أستطيع اللعب أنا بموزتين بهذا الشكل، ولكن اللعبة يجب أن يكون فيها خسارة. إذن سأقوم بنسخ هذا الموز 2، أضغط عليه بالزرار الأيمن واختيار مضاعفة ليصبح لدينا موز 3. أقوم بتسميته أمام كائن هنا موز أخضر، أعطيه اسم موز أخضر، وهو الموز الغير مسموح بالتقاطه، موز أخضر. ثم سأذهب إلى الأعلى إلى المظاهر، تبويب المظاهر، أضغط عليها وأذهب إلى ملء، أختار اللون الأخضر من هنا، اللون الأخضر، أضع درجة اللون 100% وسطوع سأغير على حسب حاجتي أنا لأختار اللون الأخضر. ثم أختار دلو التلوين من هنا وأقوم بتلوين الموز باللون الأخضر بهذا الشكل. إذن أصبح لدي موز أخضر. سأرجع إلى رمز هنا للبرمجة، رمز اجعل النسبة النتيجة. سأقوم بإضافة متغير آخر وهو الأخطاء، إنشاء متغير الأخطاء. أكتب هنا اسم المتغير الجديد الأخطاء وأضغط على موافق ليظهر لي متغير ثاني الأخطاء هنا في منطقة المنصة. اجعل النسبة، أفتح النتيجة أنا وأختار الأخطاء. إذن في أول لعبة ستكون الأخطاء إلى الصفر، وإذا لامس الموز الأخضر القرد ستتغير الأخطاء بمقدار 1، أي أنها سيصبح لديك خطأ. وكلما لمست القرد مرة أخرى بالموز الأخضر سيصبح لديك خطأين و3 وهكذا. إذن سيقوم بعد الأخطاء، الموز الأخضر لعد الأخطاء بهذا الشكل. إذن كلما لمست أنا الموز الأخضر سيقوم بإضافة 1 في الأخطاء، وكلما لمست الموز الأصفر فإن النتيجة ستزداد ب1. ولكن عندما يصبح عدد الأخطاء كبير فإن اللعبة ستتوقف. سنقوم بجعل اللعبة تتوقف كلما كان عدد الأخطاء أكبر من 2 أي 3. نذهب إلى التحكم ونختار اللبنة الشرطية إذا، أضعه أسفل إذا الأخيرة. إذا كان عدد الأخطاء أكبر من 2 أو 3 سنذهب إلى أوبيراتور أو عمليات ونختار لبنة المقارنة أكبر من 50 ونكتب هنا 2، والعدد الأكبر من 2 هو كم؟ هو 3. إذا كان عدد الأخطاء أكبر من 2 أي 3 فإن اللعبة ستتوقف. ولكن في مكان 3 سنذهب إلى المتغيرات ونقارن العدد 2 بالأخطاء، سنسحب الأخطاء من هنا من المتغيرات ونضعها. إذا كان الأخطاء أكبر من 2 نذهب إلى التحكم ونختار أوقف الكل، أي أن اللعبة ستتوقف إذا لديك 3 أخطاء فقط. إذا أصبح عدد الأخطاء يساوي 3 فإن اللعبة ستتوقف. نجرب بهذا الشكل، خطأين 3. إذا وصلت إلى 3 أخطاء ستتوقف اللعبة بهذا الشكل. إذا نتيجتك هي 4. نستطيع إخفاء الأخطاء من هذا الزر من هنا، نذهب إلى المتغيرات ونضغط على هذه العلامة لتختفي الأخطاء لكي ألعب أنا بدون أن أرى أخطاء. ولكن عندما أخطئ 3 أخطاء ستتوقف اللعبة وسأرى نتيجتي. إذا نتيجتي هي
6 هنا، لأنني ارتكبت 3 أخطاء توقفت اللعبة. شكرا على المتابعة، ولنا لقاء آخر في حصة قادمة إن شاء الله.